يا حبيبي صلي على النبي، يا حبيبي صلي. ها ايش هو؟ انا غايب غايب نهار كامل على الدار يا بنتي. والله كي خطفت روحي خطفان ال supermarché جديد، مشيت النسنس نشوف ايش فما وش ما ثماش. يا بنتي داخله في خدمتي. اي ما كيفاش تحبني نقف على ساقيه مالا؟ ها اسمع اسمع، الو، ما تعلق، الو. الو. ألو. هلا بلادي، هلا يا خويا. عيدك مبروك. علينا وعليك يا هادي، علينا وعليك. شنو احوالك؟ يعيشك، كل عام وانت حي بخير. الله يخليك. يقول لي تشبيك انت طلعت كي ال mandat نتاعك مخر بجمعه؟ ماني خديت نهار congé، كونسيتو ما بين نهارين فيشتة العيد ونهار الأحد ونهار السبت في ساعات. هيك اوعد، ما عادش pont ولا محول كامل هذا. وين عديتوا سيدي العيد؟ مشيت للبلاد. اه باهي، ما نقول لي الجوابات نتاعي عداو العيد معاك في البلاد. يا خويا ها هي لمينه نتاعك. اه باهي، بسم الله، ايوا نيس. عزوز. اهلا. اليوم ظهر لي فيك ماكش قض بعضك. شنو فما حاجة جديده؟ جديده؟ اه حق، على ذكر الحاجة الجديده، ايجي خويا ايجي، جابك ربي. ماني قبيلة تعديت لل supermarché جديد. يا خويا يا خويا ونلقى فيه جو يا بابا يا بابا. تعرف يا سيدي عاملين فونفار ساعة قبل قدام ال supermarché جديد، و les guirlandes ولاوان بالمزينين والكونفيتي والعباد هكا تنغش الداخل. شنو مشيت النسنس، حتى حد ما وراني الضوء. اللي ننجدو يحسب روحه ما في بالوش. عجب ربي انت جيت لهنا باش ننجدك. اش فما في بالكش بحاجه؟ ماك تعرف كل شيء انت. اخي ما في علمكش. والله ما في بالي. ما تقوليش ما في بالكش. ورحمة بابا يا هادي لا في بالي بحاجه. تي عاد ما تقولي ما تعدى حد وحكى لك على حكايه. تي شي راجل تيزيني بلا حكى لكش وما قالكش. انا نقول له حتى من الشارع منظفينه ومزينينه. قلت بالكشي انا لربما فما حد جاي باش يدشنه. الزينه. يا ولدي ال supermarché جديد هادي، يزي من الدق بتاعك. يا عزوز تو فما supermarché يتحل ويخدم وبعد يجيو يدشنوها. اي صحيح صحيح، عندك الحق. اي وتعرفش علاش؟ نعرف. علاش هزينا الكل؟ على خاطر عاملين مسابقة نتاع ال supermarché المثالي. بالله؟ ما تقوليش جماعة اللجنة ما تعداولكش وحكاولك في الموضوع. اوه صار الحكاية ولات فيها اجنه. مالا شنو تحسي؟ ما تقوليش انت زاده ماكش مقيد في لجنة الحي. لا كيفاش مانيش مقيد فيها؟ انا مقيد يا سيدي في اجنه الحي واجنه العمارة واجنه الحومه، ما ثماش اجنه مانيش مقيد فيها. هكا نحبك. اي وقول لي اللي يربح شيخ وين؟ اللي يربح يعطيوه ميدالية في اليوم العالمي للجن. لا لا انا هذه ما يقولوش اجن، يقولوا اللجنات. وعلاش مش لجينات؟ تيزيني هذه عادة وقتها واحد يولي يقول لجان وهو مرتاح وقتها. بالله يزيني من التفلسيف. قال لك عليا انا مش نعدي امتحان نتاع نحو وصرفه. المفيد ال supermarché ولا ال supérette اللي يربح مش يولي منعوت بالصباع ويعطوه الطابع نتاع المواصفات العالمية ايزو 9000 ودورو. يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا، هي قل لي اسمع، والسوبراتات الكل ينجموا يشاركوا؟ يا ولدي اللعب محلول للعباد الكل، ذراعك يا علاف. كيفاش ما في باليش؟ يا بابا وتخطف لي وناخذ الجائزة الاولى ويعملوا لي هيك الطابع نتاع l'ISO والعباد تولي يزو عليا بالصف باش يقضيو، ونضرب لها وقتها الجائزة الجهوية لل supérette المثالية. وقتها حتى ال supermarché جديد ما عادش يلعب لي. بعد ناخذ الجائزة الفرنكوفونية في القضية الشهرية. يا شكري سرحان وين مشيت؟ مشيت لجنيف وانا ماخذ الجائزة الأممية في ال supérette المثالية. حقها ما حكيتلكش هنا. من قبيلة وانت تحكي وتهتري، شنو هالشيء اللي تحب تقوله لي؟ نقصد ما حكيتلكش على فوزي خطيبي. لا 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 لا، يا مرحبا يا مرحبا. النمرو قداش الخطيب الجديد؟ ايوه. اسمع، انا ولا عندي جاير من الخطابة نتاعك. بربي قل لي اللي يخلي لك بلاصته في الكعب ولا يتبسم لك في الشارع يولي خطيبك؟ زعاد فوزي عرفته بعد ما وفات حكاية مهدي. بربي وقتاش خطبك؟ يلا. مازال ما خطبنيش، يستنى في دار مهدي يجيو يبطلوا. عليه ما هو في المكتوب يبطلوا بزازه زاده. اوه يا اخي وين عايشه انت؟ وين؟ يا اخي عمرك ما سمعت باللمه نتاع التفسيده؟ ما هو كيف تبطل الخطبة كان الخطيب هو اللي يفسد، البنية تاخذ الكادوات الكل وفوقهم الخاتم والماسم، ما ترجع كان صياغة الجدود ولا الفلوس المتسلفه. هذه نعرفها. بيه، وكان الخطيبه هي اللي فسدت، اما الطفل تجي وتجيب معاها يا اكثر وحده شمطه من البنات اخواته يا خالته، ويقع التبادل الاسري. ثم حتى رهن. اوه، نحكي على ترجيع الدبش. شوف، عندك البارفان واللبسه ما يرجعوش، السرابس والفروشات يرجعوا، السبابت والسيكان فيهم وعليهم، ما هم يقولوا اللي هما نحس. هي وبعد يقع البيعان وشريان في البقية. اما بقية؟ يعني كادوات اعياد الميلاد، البارفان، حاجة بركة التوا ما تحلت مشكلتها، التصاور. يزيني عايشك، مازال فيها تصاور؟ هو واحد كيف يفسد ماذا به ما عادش يتفكر، اللهم اذا كان يبدا كيفك ويهوى المطالعة وجمع صور الخطوبات المفسوخه. ايا بي ايا بي، ما تعرفش انت تصاور يتكلفوا. كرهم كي بطلوا الخطبة يا يجيبوا مثلا جارتهم، امراة معرفة هكا عاقله، يعطيوها مقص وتبدا نبي مولاك نبي مولاك، قص وتفرغ. بسم الله. تصاور العروس وفاميلته مقصوصين من جهة، وتصاور العروسة وفاميلتها من جهة اخرى. خالتي واحنا عليها المقصوصين ومقصوص، شو مجبتنا احنا في الحكاية هذه؟ ما على فوزي. شكون فوزي؟ آه. فوزي خطيبي. هو علي مش حقها سألني اللي وين وصلت في القراية، حبيت نتذومر، قلت له وصلت لل terminus بتاع ال 28. ويا اختي ما ضحكش على الفازة وين دخلت بعضي، وليت قلت له bac plus 2. من روضة plus 4 نقصت الجامعه. ماني دخلت بعضي، بعد هو قاري برشا. وصل للجامعه. جامعه إيه. الجامعة تقول انت عنده كيف الكتاب، يثبت عليها ثبات صغر. شوف بعد ما كمل السيكلوات الكل دخل في البحوث المعمقة، وبين البحث والبحث يا لله يا ياخذ لك مثلا دكتوراه دولة يا ماستر. يا بنتي لو كان ما جاش عربي راهو راقد على نوبل ولا اثنين. هذا هو سخطه. هي مالاش يخدم؟ يا بنتي شنو يخدم؟ انا نقول لك مازال يقرا وتجي تقول لي شو يخدم. قال لك ثيق بالذره ما تتفهمش هي وش يسميوها. المراة الاولى. المراة الاولى. انا قلت لك ذره مش ذره. يا بنتي انا قلت لك الراجل قاري شيء غريب وانت تقول لي 7 من قديش. شفت ما تعرفش تحسب حتى ل 16. حيت باش تعدي يلزمك تعدي، اما يلزمك تعدي على مخك. انا المهبوله اللي نحكي لك. يا صادق والله كيما نحكي لك من قبيليك وانا قاعد هنا نسمع في حصله في الدب، وشنو تقول لي؟ يطلع سارق في يده ممارس. يا خواف سارق والجمل الكل استعمل بها تعشش فيها العيد الكبير. اسمع اسمع براس العزيز عليك، اسمع ماكش تسمع في حس. يا ابني ذاك ما يطلع كان قطوس. قطوس؟ كيفاش حل باب الدب والقطوس؟ عمل رولات في الهواء وحل الباب بساقه. اسمع اسمع انا يا صادق انا ما يضر لي يطلع كان جربوع هذا. كيفاش جربوع في دبو فارغ؟ دبو فارغ؟ تي ما عارف قال لي فرغ الدبو وفرغته البارح، رجع فيه مشروع جديد. صادق اقعد خويا انت اسعى للباب، نخطف روحي اللحظة من زمان نجيب عرفي ونجي. علاش ما تقعدش انت نخطف روحي انا؟ خاطر انا عندي permis. وينو الفار؟ خاف من الفار. يعني انت الله يهلكك، شنو عجبت لي سقايا؟ شكونك انت؟ شكونك انت باش تقول لي شكونك انت؟ انا صادق وانت تعمل في الدبو؟ علاش دبوك؟ بوك او جبتها لروحك توا، جبتك في بابا. ما جبتش بوك. توا قلت دبوك. يا دب دبوك معناها الدبو نتاعك. فهمتك. الدبو هذا انا اللي بيه. ايش اسمع يا عارف ايش؟ ايه الحكاية يا سيدي؟ شكون هو؟ صار هذه هي الحكاية. انا نسيت ما قدمت لكمش زميلكم الجديد في الخدمة نموسها. هذا يا سيدي اللي باش تلهنا بال publinet. ناموسه والله نحسبه فار. عارفي هذا المشروع الجديد اللي باش تعمله في ال dépôt زعما يفشل يمشي. يمشي ما يمشيش. انا عمري عملت حاجة وما مشاتش. إيه؟ سي ناموسه قل لي ايش عملت، وين وصلت؟ branchit les ordinateurs. إيه. ونرشك في الامور. شو ترشك في الامور؟ ما برشيتش الانترنت؟ اسمع، غدوه نحب نحل راهو، فهمتني؟ قبل ما الحكاية نتاعي تتنشر والسوبر مارشيات الكل يوليو عندوني، d'accord دو؟ مالا هاني في البيرو، كان حاجتك بحاجة يجاني. ما فهمتش انا شبيه عارفين مسترصدني كان انا كل مشروع جديد يعملوه في ال dépôt. بابا برا توا اطلع للفوق جيب السلعة، هبط تطلع السلعه، فديت انا راه. سامحني يا دب ال dépôt، نجم نلقى عندك double fiche؟ باهي هذايا دب ال dépôt. ودي تضحك معاه عارفه زوز. سلام على امك. ها سليمة بابا، يا بابا يا بابا كسبة. جاتني كورسة قرابي قلت نتعدى. يا لله يا لله، حصيله قدك شرو منطقي. شنو اللي باش ينقص منك كي تقولي توحشتك يا عزيزتي؟ وعلاش نتوحش فيك وكل يوم منظري في منظرك؟ ويا يا يا على كلام الحلو، وين كانوا مخبي هالجالتيم الكل؟ مش معقول هالمنطق العسل يخليني ما ندوخش. تعرف سحرتني بكلامك. اسمع نقول ليك، انا عمري ما سحرتك، وما تسمعش كلام امك وخالاتك. مش خاطر عمتي عربية ضربت خفيف يعبوا لك راسك ويقولوا لك باللي انا سحرتك. انا خذيتك بذراعي وعرق جبيني. بربي باش ينقص منك تقولي كلمة حلوة؟ تنقص رجوليتي. هكا توا هذا كلام يا احمد؟ ده سيدي احمد راهو ملي عرسنا ما عادش تتربج بيا، وما عادش تقجم لحيتك، وما عادش تعمل كلوليا. ملي نعرفوا بعض عمرك ما قلت لي كلمة نحبك. يزيتيش من كلام الماس. امان امان، كلمة نحبك ولات كلام ماستر. يا خديجة الكلام هذا راه ما يطلعش علينا، وزيد ما عندناش في سبرنا. ملا هز سبرك وزيد شوف كورسة جيت جابس ولا مدينة كي كان نرتاح منك نهارين. بس اسمع. نعم. ما تلقاش عندك double fiche؟ اولا نايا مانيش électricien، وثانيا شو اسمي ما نخدمش هنا. ساعة هيتك مش بتاع client. وانتي مادمازيل تلقاش عندك double fiche؟ عندنا fiche normale، اما كان تحب خوذها واعمل عليها فوتوكوبي توليك double fiche. ياسر ضامرة يا انسة، وموا حد روحه خفيفة فيها العطرية. أوه، ما تقولش عطرية قدام عرفي، راهو يموت ويفوت من هالكلمة. مالا شنية هي؟ بالك شي بانكا ولا pharmacie، ما هي إلا عطرية bon واسعة شوية وكهو. شكونك انت؟ تي هو بتاع الفيشة. انت ما عرفتنيش؟ ما شفتنيش في التلفزة؟ لا. normal، عمري ما تعديت في التلفزة. اي نخليك beauté، عندي installation تاع انترنت خلينا نمشي نعملها قبل ما كل يسميوها عارفك يعمل فيا. صباح الخير ابو العز. اهلا بالطائر الهدهد. شنو احوالك؟ لاباس. شنو عندك جديد؟ شيء ما عندي جديد يا راجل، كله قديم. كانش نجمر لك حكاية نحكيها لك. كونش تجمرها لي في طنجره نحاس. قل لي. اخي دورتها اورديناتورات؟ علاش؟ هاني شفت شبع اورديناتورات في كراذه بحد الكاس. لا لا. قلت هذا مش يولي يبيعهم. لا مش للبيع، هذيك عملت cyber café. مالا فماش ما نضرب الجائزة الاولى نتاع ال supermarché المثالي. supermarché المثالي؟ هي. تقصد عليك المسابقة اللي حكيت لك عليها؟ مالا تسخيلني انا فلتها الحكاية. هاوكا دخلت على الانترنت وعملت les ordinateurs وحطيت وليد لهيلي بيهم. عزوز بربي نهارة اللي دخل الانترنت بربي عيط لي نحب نتفرج عليه. شنو الغريب بالنسبة ليك انت؟ تعدى البوسطه من اول المؤسسات اللي عملت الانترنت. يا خويا والله عارفي عنده ordinateur ومسكر عليه ومانع اي واحد يبربش ولا يتفرج على الانترنت. هذا عمل كيما واحد نعرفه عنده معمل متاع خياطة، يعد نهار استدعى الاطارات الجهوية الكل. وشنو هي الحكاية الكل؟ ها خاطر دخل انترنت. خويا العباد ايش تحب الرسميات، ايش تحب الرسميات. ليه ما فاتش الحكاية؟ عاد العباد هكا زيتين وهكا، عاد جاو يشوفوا يلقاو السيد اللي عامل الحفلة ولده دخل adresse الكترونية ايميل. عاد سالوا المسؤول، ايه قال له وعملتش site؟ قال له site، إيه صحيح يا ولد، اجا قال له برخت فينا site من عند الحانوت بتاع ال électronique. مشى جاب ال site من وذنه. سامحوني. اهلا بولدي. قسيت عليكم من قبيلة نلوج في double fiche ما لقيتش. double fiche والله ما عندي. انت اللي مش تتلهد انترنت؟ اي ومش انترنت كهو، باش نعمل الدروس زايدة في محو الامية الالكترونية. شنو هي هذه؟ انت تعرف تبحر على الانترنت، تستعمل الحاسوب ال ordinateur؟ لا. ملا انت امي. انا امي تسمع فيها؟ ما يقصدش ولا ما يقصد، يقصد اللي الانترنت قاعد يعم على العالم اجمع. صحيح، انترنت هرب بينا يجري، يا نخلطوا عليه يا يفوتنا الترينو. تغفل لحظة على ال ordinateur بتاعك تمشي تجيب قهوة، انترنت تبدل. حتى انت بارك الله عليك سيدي هادي بوستاجي، حقك تعرف الامور هذه. اوه عمي بوستاجي، انت الاصل نتاع الانترنت، شيخ كهفان نتاع البريد الالكتروني. لا هذاك عمك الهادي ماندا، وتوا باش يولي اسمه عم الهادي دينار الكتروني. لا اش بيني؟ عزوز ركبتكم ولا شايب لحيتكم انا؟ لا ديناصور الانترنت. عزوز كان ما تسكتوش المزغه نتاعك هذا بيد الله الا هو اللي ما نمشي نفصصوا الكريم نتاعو توا. لا والله لا يزي سيلان، والله يفدلك والله يفدلك. شنو مش مشكل عارفي، مستانس. فما برشا عباد مش مقتنعين بانترنت، bug عام 2003 مازال في مخاخهم، بلاصتهم حقهم hébergé في انتيكا.com. باكي ساكت له. شنو خلي الغشير يعبر على روحه حلواشي، وزيد فوق هذا الكل ماهوش غلط. قل له عارفي انت تبارك الله كبير وشارف، واللي يشوفك من بعيد يقول بابور وزفر، وبالرغم من هذا مقتنع بانترنت وعمل له كارو. اسمع اي حدك حد المسقيه، اي شد المزفر امشي خدم على روحك. قال له شارف لا تو نجي ندقدق لك ال disque dur نتاع طاسه مخك. قالت العياء. فكانت فلسفة المعري وآراؤه في نقد الحياة الاجتماعية والدينية. بسم الله المانع الستار. زخر به هذا العصر. يا لطيف يا لطيف يا لا، هذه علامة من علامات الساعة. بهيجة تقرأ هكا الدنيا قريب توفى. شبيها بهيجة تقرأ؟ ما تنجمش بهيجة تقرأ؟ انت خربشت عينك بالقراية، ولا مرة ريتك حال الجريدة تقرأ فيها. أنا إلا بهيجة في النهار نقرأ جريدة، وساعات نقرأ زوز كي نبدا جيعان. كي نبدا جيعان؟ ماني نمشي لعمك لزهر وساخ ناخذ من عنده كسكروت، يقول لي ولدي فاش تحبني نلفهولك؟ في جريدة عربي ولا في مجلة سوري؟ هيك هو أنا وكيف يعني نبدا خوك ناكل ونقرأ. كيفاش تنجم تقرأ ورقة مبقعة كلها زيوت وهريس؟ نحب نفهم. يا أخي أنا لازم عليا نكمل المقال الكل نقراها. أنا بعد ما نكمل كسكروتي جريدة نرمي فيها القلوب والزرارع نتاع الفلفل الكل. وكيفاش تنجم تقرأ جريدة ناقصة؟ شبيني؟ كيف فما ناس يقرأ جريدة من غير ما يحلها جملة باش ما يجريهاش. واكثر من هكا انا في الجريدة ما نقرا كان حظك اليوم باش نشيخ بالضعف، ولا قلوب في جحيم ثماش ما نلقى واحدة شاكيه بيا. شاكيه بيا حاله ياسر. بهيجه اما تقول لي فاش تقرا؟ نقرا في رسالة الغفران نتاع المعري. شكون المعري هذا؟ مالا هذوما جوابات كتبهم هو؟ اوه ياسر ما تفهمش، راه هذايا كتاب البرنامج نتاع ال bac lettres. باك، انت تقرا بتاع الباك. قلت فمك مال lettres معناتها جوابات. ياسر هكا راهو ياسر، يظهر لي فيك فاضي شغل وتحب تضيع الوقت. اسمع خليني نراجع على روحي الباك قريب. باقي ما تحكي على الباك. قل لي تحب تاخذ شهادة باش عارف يزيدك في الشهرية؟ حاب نعدي الباك باش نجم نعرس. عليه؟ يا اخي العرس ولا بالباك؟ أوه. تقول انا اش مدخلني يا اخي، ناوي باش نعرس انا اليوم ولا غدوه؟ حتى كان نويت باش نعرس نمشي نعدي bac blanc. الله يعينك. غاتس ما قلتليش اسمك. انا صحابي تربجوا بيا يعيطوا لي ناموسه، انت تنجم تعيط لي ناموسه. ويعيشك سي ناموسه. امان تعلمني كيفاش نعوم في انترنت. ما يقولوش نعوموا، يقولوا نبحروا. ديما كيف كيف كلها عومين. يعيشك يعيشك. OK شوف غادي. ايوه هذيك يسميوها صفحة الاستقبال، كيما قاعدة تقرا بالسوري غاديك اسمها page d'accueil، اسمها page d'accueil. OK؟ plage d'accueil، plage d'accueil. انت مخك في الشط، لازم شهية تبحيرة. مالا شنو برنامجنا نتاع العومين؟ شدة صحيح في العومان؟ OK واضح. شوف انا وياك توا قاعدين نعوموا مع بعضنا، واضح؟ واضح. باهي وين تحب نمشيو مع بعضنا؟ الاسبانيا، اليونان؟ لي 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 شوف سينا موسى، انا ماذا بيا تهزني لتركيا، نحب نمشي نشوف تركيا ونشوف الدنيا ونشوف البحر والحوايج والذهب ونسلع ونجيب ال diamant. خليك كبر كعبة ال diamant في تركيا. اما سيد احمد راجلي عمره ما يخليني نسافر وحدي. منه هكا طفيه، انا قل لي للبلاصه اللي تحب تمشي لها وانا نهزك فيها عمان وفي رمشه عين. وانت انا عين تحبني نزرقها لك في رمشه عين. اسكت اسكت انت، هاني جاي بعد ما نخنقوا حتى نوريك البرامج والفواياجات. عندنا زيد وحدي وحدي بعدي. ايش انت هنا؟ ايش؟ اش قاولك تمشي تسلع في سبيطار الرابطة؟ سيد احمد سيب الطفل. اسكت وتحامي عليه زاده، غيب يا قط العب يا فارس. يا سيد احمد راك مش تقتلو. اش بيكم على الفيران؟ اسمي نموسه. نموسه؟ سيد احمد شبيه قبك مشى لبعيد. انا وسينا موسى كنا نحكيو على ال ordinateur ونحكيو على الانترنت. توا فهمت؟ اي اخزر توا اقرا شنو اللي غادي اقرا. هايك plage d'accueil. page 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 سيبني تنوريك، سيبني. وتتحلف فيا زاد؟ ها تتحلف فيا يا ودي؟ مش نتحلف فيك، قلت لك سيبني تنوريك على ال ordinateur كيفاش انت وياها هنا في بلاصتكم وتمشيوا لاي بلاد تحبوا عليها من غير ما تتحركوا. تحب تمشي لتركيا؟ تفضل معايا. هذا بي اسمه السفر الافتراضي، معناها انت قاعد في بلاصتك وفي مخك تسافر. حل قبك. اغسل. ايوه هاي تركيا، ريتها تركيا؟ بالمجد هو الحاسوب يوري فينا في كل شيء على تركيا. بيكم في تركيا. ها اغسل البلدي. هيا توا فهمت الحاسوب؟ هي فهمت الحاسوب. امنتي بيناتنا حاسوب طويل وعريض يا خديجة. عايز عاد. ليس الشعر في أن تقول كل شيء، بل هو في أن تحلم النفس بكل شيء. شو؟ فاش تعمل؟ تقرأ؟ متركنة وتقرأ؟ مش كان قريت تواريخ الصلوحية متاع الياغورت والجبونات مش خير؟ يا أخي عيب عرفي واحد يقرأ في عمري. لا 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 ما قلتش هذا، ما هوش عيب أبدا. أما أنت تقرأ الحكاية فيها واو. واو الجمع ولا واو القسم؟ اسمع يا سيدي، لا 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 واو التكرار. اش قولك؟ ترى وريني فاش قاعدة تقرا. ايه الصد. شو؟ محمود المسعدي. صد محمود المسعدي؟ ايه. ترى وريني داخل. مقدمة ابن خلدون. شنو؟ مقدمة ابن خلدون؟ ايه. هذه كل مقدمة؟ ايه. ما انا صمم الموضوع كيفاش؟ هاك تقرا في كتب صحاح. ماني باش نعدي الباك عرفي. شنو؟ تعدي الباك؟ ايا فهمت توا. هذه دباير سي معز يظهر لي باش يعلمك التكركير. ليه ليه عرفي بالمنجد باش نعدي bac libre. اما ما تقلقش راهو حتى كي ناخو نقعد نخدم هوني. لا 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 بارك الله فيك، انا شعفه وطوبه من حكاية الباك. اسمع قدامك حلين، يا تعدي الباك يا تخدم عندي. اش قررت؟ اش قررت؟ نمشي نراجع الكتب للمكتبه قبل ما تسكر. وفاء فهمنا. ما عنديش الباك انا.